السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كنتواجدوا بطريق هذه اسمها هاد البلاصة هذه طريق دار بوعزه، طريق كيلومتر 10 ونص. اذا كنتواجدوا اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم بهذه الطريقة دي اللي غادي نشوفوا حاله اللي هي جديدة وحاله اللي مؤثرة ان شاء الله مع اخونا اللي غادي يحكي القصة ديالو ان شاء الله الرحمن الرحيم. غتحكي لخوتك ان شاء الله القصة ديالك من البداية حتى النهاية ان شاء الله. خويا، انا خدمت مع هاد الشركة هذه من 99 تقريبا. شركة خدمتي معاها من 99؟ من 99، اللي كاري هذا المحل هذا اللي خرجوني دابا من هنايا. وتقريبا 2009 حبست هاد الشركة هادو مع مداعيه مع هاد الناس هادو مالين البلاد بان غيوليو هنا فيلات zone ville، ودخلوا معاهم محاكم، ومالين البلاد كيقولوا لي راه دابا يكون الحل، ومالين الشركة حتى هما كيقولوا لي دابا يكون الحل، وحتى تفاهموا بعضياتهم. وحتى الناس اللي شارين البلاد حتى هما كانوا يجيو عندي، دابا يكون حل، دابا يكون حل. مني تراضاو بعضياتهم ولاحوني انايا. وحتى تفاجات واحد النهار جاتني استدعاء من المحكمه، ومشيت حضرت في الجلسات وطلبت عون لان ما عنديش باش ندير استطاعه باش ندير محامي، وطلبت عون قضائي، وطلبوا لي شي الاوراق اللي خصني نجمعهم من دار الضريبة ومن سميتو. لانك انت ما عندكش دابا، تلاحيتي للزنقه، تلاحيتي ماشي الزنقه، الشارع. الشارع اخا. واخا، ممكن تحكي لنا هذه المعاناة ديالك هنا في هذا الخلاء هذا؟ واش غنقول لك اخا، تقريبا من نهار 21 في شهر 7. انت هنا؟ وانا هنا لحد الان. ديال الوليدات؟ عندي جوج وليدات. انت والزوجة ديالك وجوج وليدات؟ اه، جوج وليدات. كتعيشوا في هذه البلاصة؟ كنعيشوا في هذه البلاصة. كل مشاهد وكل مغربي. اذا ملي تلاحيتي هنا قلتي لنا وانت العقارب كاينين هنايا. كاينين اخويا العقارب، كاينين العقارب وكاينين الحلم، ما تقدرش تنعس. انا كنظل عساس على وليدات لان ما تقدرش نعس وتخليهم هنايا، ما كاين والو، كتشوف بعينك ها الخلا اكثر من الصحراء. كنشوفوا هذا اللي قدامنا شنو هو؟ هذا قصر السعودي وهذا قصر الضيافه. قصر الضيافه، قصر السعودي، واللي الله. وهادو الفيلات ديال براده. وانت ساكن هنا وتيدوزوا عليك كيشوفوك؟ الناس راه كتشوف كل شيء راه. وهالرايات، وكنشوفوا الصورة ديال سيدنا الله ينصرو، وكنشوفوا هنا قيطون واحد الحالة يرثى لها. الله لا. غير البارح كانوا عقارب صورتها. عندي في التليفون. عندك عقارب كيتمشاو هنا؟ كيتمشاو هنا العقارب صغار، وداك سميتو الاخرى الصفراء اش كيقول لها ديك بوصيحه. علاش ما كتمشيش تخدم؟ ما تقدرش تخليهم اخويا، انا ما كاينش محل تسد عليهم وتمشي مرتاح، ما غتخدمش، تخليهم ما في الخلا هنا. كاين بزاف، لا حول ولا قوة الا بالله. كيدوز عباد الله هنا بزاف، ما كاين لا جيران حداك لا. وكي كدير في البرد؟ كي كدير؟ واخويا لا اله الا الله محمد رسول الله، كتشوف الحال. بالنسبة حتى الحوايج اللي مني خرجوهم لينا راه داوهم شرجوهم، راه لاحوهم سميتو لحتهم. عند الكلمة هذه حوايج فين هما؟ شارجوهم ليا في التراكتور، راه خليتهم غير عند الناس. شكون هو اللي شارجهم؟ التراكتور ديال مالين البلاد. واخا، شكون عمر شي واحد ما اذاك هنا وانت داير هاد القياطن وهادشي، هاد الرايات وهادشي، عمر شي واحد اذاك ولا؟ جاو عندي قالوا لي حيد الرايات راه شوهتي سميتو، حيد الرايات وحيد الصورة ديال الملك. حيد الرايات راك شوهتي شنو؟ يقول لك حيد راه شوهتي لينا هنايا، حيد الرايات وحيد الصورة ديال الملك. فين غتمشي؟ ما عرفت اخويا، قيل عندي اسرائيل ولا. اش كطلب دابا؟ كنطلب من سيدنا، ما دقيت جميع البيبان اخويا. اخر واسميتو جاو عندنا شي ناس، ولكن ما هذيك شي جرائد وسميتو، ولكن ما كاين شي، ما داروا حتى حاجة، ما داروا حتى حاجة. حتى تواصلنا بكم انتم السيد. الحمد لله وحنا معاك ان شاء الله. اللهم لك الحمد على كل حال، الله يجزاكم اللي بغيت نقول لك هنا دابا، انت ملي كتسير، ملي شفت واحد المراة هي اللي تواصلت معنا حنا. هي سيدي هذوك الناس اللي طيبوهم في دارهم كيقسموهم معانا. هذا هو باش عايشين. الله يخلف عليهم، الله يجزي هذيك السيدة بحال الوالدة ديالي، وراجلها حتى هو بحال الوالد، الله يخليهم لينا. في المثابات ديال الوالدين ديالي هنا في كازا الناس كاينه هي وشي ناس اخرين الله يجازيهم اللي طيبوها كيجيو يقسموها معانا، حويجاتنا هما اللي كيصبوهم لينا وكل شيء. واحد الكلمة انك خايف من ما قلتي بالليل، الا جاتك شي خدمة بالليل قلتي انك خايف مرات كيجيو يغتصبوا لان كاينين هنا البناية. بالنهار وبالليل ما تقدرش تخليه هنا، لا بالنهار نيت ما تقدرش، انت كتشوف بالنهار غتخليهم في ذاك القيطون بالنهار وليدات صغار، وما كاينش اللي حتى الا كيغوطوا ما كاينش اللي غيسمعوهم يفكهم، ما كاينش اللي غيفكهم، ما تقدرش تخليهم. كتبات في الرعب وتضل في الرعب. الحمد لله على كل حال. اش المطلوب ديالك؟ شنو يطالب دابا انت؟ شنو اللي باغي؟ انا خويا شنو اللي بغيتي؟ انا كنتمنى عافين نستر وليداتي صافي، ما كنطلب شي حاجة. انا واخا نبقى في الشارع طول العمر انا ما عندي مشكل. منين كطلب هذا الشيء هذا؟ وكنطلب هذا الشيء لجلاله الملك يشوف من حالنا. ما كاع البيبان اخويا دقيناهم، الله ينصرو. انه هو اللي باقي عندنا كان الامل ديالو هو الله سبحانه وتعالى. باقي امل واحد هو هو جلاله الملك الله ينصرو. تعداو عليك هاد الناس هنا؟ لا. وراه كتشوف، لا ما نقدرش نظلم حد، ولكن كتشوف الحالة بعينيك. الظلم راه باين. ملي المحكمة كتحكم عليك باسم جلاله الملك، ما انت لوح وليداتك لبرا وتحكم الناس اللي عندها الفلوس وعندها مشاريع وهذه، راه الحمد لله راه الظلم باين. هنا غيديروا مشاريع وغيديروا. الله يسهل عليهم يديروا لها، ما يضيعوش بنادم، يديروا اللي عجبهم. كنبغيو عايشين سالمين وبخير وعلى خير، الناس كاملين الدراوش يعيشوا بخير وعلى خير. الحال كانك مغربي كيتهضم حقك. من طبيعة الحال. وكاك وكتقول انا الا تخليك مغربي، الا تخليك العدو من غدا راه تمشي تجاهل على ولادك وعلى خوتك وعلى احبابك وعلى الناس ديال المغرب. واخا واحد السؤال. نعم واخا. وحنا في الحوار ديالنا معاك، السؤال اللي بغيت نقول لك، هو انه الا دابا كان الجهاد، دابا انك تمشي. انا مستعد من دابا. على من؟ على البلاد، على المغرب، على كل شيء. ورغم هذا الشيء اللي واقع لك. ورغم هذا الشيء. وتموت على بلادك. نعم بطبيعة الحال نموت على بلادي وولادي. سبحان الله. الانسان كيموت غير على دينه ولا على بلاده ولا على ولاده. انا الولاد ما يمكنش ليا اسميتهم. اذا كنشوفوا هذا القهر كامل، واش المواطن المغربي كيعاني وكيقاسي وكيتعذب، ورغم ذلك شاد في التراب ديالو كيقول غنموت على بلادي ولا على ولادي. اذا حتى حنا بروح ديال المواطنة، بروح تمغربيت، وبروح اننا غادي نتابعين الخطى ديال سيدنا ان شاء الله الرحمن الرحيم، وانه غير في الخطاب الاخر اننا خصنا نتجندوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنسمعوا في كل خطاب كيقول لك اللي ما خدمش بلادو خائن. واش انت تبغي تخدم بلادك ولا ما تبغيش تخدمها رغم هذه المعاناة كاملة؟ نخدم بلادي وما نكونش خاين، وما بغيتش انا وما عمرني الا كنت غنكون غير اخين، الموت ديالي احسن من الحياة ديالي. ما كرهتيش البلاد ديالك؟ الله يا ودي البلاد ما شفتها مده هذه. انا جيت نقول لك بلا حنا في المغرب ومغربين على والدينا، هذا هو العام. اذا دموع رجل كما كتشوف. هو ياسين. نعم. اش غتقول اولدي لهاد الناس هادو؟ نبقى الدين ما يتقال، هاي الله يدين ولا اله الا الله، لا حول ولا قوة به. عيش الملك، عيش الملك، الله ينصر سيدنا. عجباتك هاد العيشة اللي عايش فيها دابا؟ لا. ما عجبكش؟ انا حنزل قبح ديال مش عيشة ما قبلاش الملك. ما قبلاش الملك اولدي؟ اه. شكون اللي كيقبل هاد العيشة هادي؟ تا واحد ما يمكن يقبلها لك. والله يهديهم. امين. الله يهديهم اولدي. امين. الله يصوب لينا. امين. ويصوب للجميع. امين. هذا ما كان اولدي.